السلام عليكم. باش نبدلو نديرو خبز بالخضر، هذا كيما pain de mie، خضر يعطولو اللون وذوق شباب، يتقدم ثاني في مكان المملحات. عملت هذاك ال moule magique ومن الفوق شبحته بال fromage. La recette سهله. عندنا كاس اللي تكيلي به 3 كيسان فرينه، 4 غرامات ملح، مغرفه كبيرة خمارة تاع الخبز، حبه تاع البيض، ونص كاس زبدة دايبه. نخلطوا كامل هادو المكونات ونليموهم بكاس تاع حليب دافي. الحليب تقسميه على زوج ولا 3 خطرات، هو normalement تحطيه كامل. انا هذه الفرينة تاع الكاطو خفتها ما تشربش باش ما يجينيش جاري، هذيك شوية قعدت لي. كي تتلم العجينة غطيها وخليها تريح نص ساعة. الخضر عندنا حبه قرعه، حبه زرديه، فلفل حلو، واحد احمر وواحد اخضر، وحبه بصل. قليهم من قبل، خليهم في شوية زبدة ولا زيت مخلطين ولا كل وحده وحدها. الزروديه والقرع باش تجي باينة ربيها في الخشينه. تحكمي تدخلي المكونات هذوما كامل في la pâte كلي راكي تعجني حتى تولي كامل ملسه. نعاودو نغطوها، تزيدي تخليها نص ساعة واحدة اخرى، ومن بعديكا خليها تخمر في السنيوه. انا رفدت هذا le moule magique نتاعي، تطرحيها وتعاودي تخليها تخمر. سخني الفرن تاعك 200 درجه وتخليها طيب لمدة نص ساعة. كي طيب وتبرد قلبتها ودرت لها دجاج مخلط مع الفرماج وغطيتها بالجبن المبشور. شعلت لها من الفوق غير باش داب هذاك الفرماج. ولحقنا الاخير، نقول لكم صحة فطوركم.